ما فهمتش الاخوان، انا بنادم ما فهم حتى وزه وكيبقى ينتقد في بنادم، ما فهمتش. تقريبا كاع تفرجتوا في هذا الفيديو الاخوان ديال الاودي Q7 اللي قلت لكم عليها راه ما كتبغيش démarrer، قلت لكم راه فيها مشكل électrique، وريتكم واحد الطريقة كيفاش ديروا تراكورديو هذا الخيط هذا مع هذا باش démarrer، وناضوا لا هذاك راك غير كتخربز واش غتخلي داك الخيط تما. حنا ما قلنا لكش صاحبي غادي نخليو الخيط تما، غير وريناك كيفاش دير dépanner راسك. حنا جينا تبعنا المشكل الحمد لله ولقيناه، وهاني غادي نعاود نبارطاجيه معاك. ها المشكل، شوف معايا خويا الماء ها هو، شوف دخل هنايا، شوف كي دار لهذا الشيء، ها هما الخيطان فين مقطعين. شوف هنا الماء لتحت، شوف الماء كي داير، شوف الخيطان، ها هو الخيط اللي راه كان داير المشكل ديال ال relais، شفتو ها هو صاحبي، ها الاخر فين مقطع. ها هو كنبارطاجي معكم هاد الاخوان، اقسم بالله الا كنبارطاجي معكم هاد المعلومات هادو. علاش؟ لله في سبيل الله، باش الناس تستافد، في نفس الوقت مول السيارة يستافد، مول ال mécanicien يستافد، ونتبادلوا المعلومات مع بعضياتنا. حنا ما كنخزنوا عليكم والو، ما فهمتش علاش كتنتقدونا. بحال حنا صافي خصك قبل ما تشوف الفيديو دير like، تبارطاجي، تخلي commentaire زوين تشجعنا به باش نكملوا معاك. يعني مزيان هذا الشيء، مزيان ليك انت في السوشيال ميديا. واش صحاب لك انا ناكل من السوشيال ميديا ولا؟ الحمد لله خويا رحنا خدامين على راسنا، ما خصنا حتى شي خير وشي، كنبغيو نبارطاجيو معكم هاد المعلومات. يلا الاخوان كاينين الناس اللي يستاهلوا، ماشي كاع كلشي ما مزيانش. تبارك الله عليكم الاخوان، السلام عليكم.